السلام عليكم. في هذا الجزء غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديال لو ديسكور رابورتي. فاذا كنتي مازال ما شتيش الجزء الاول فما عليك الا تهبط تحت من هذا الفيديو غادي تلقى اللين اللي غادي يديك ليها ديريكتومون، ومن الاحسن انك تشوف لا فيديو اللي فاتت عاد باش تقدر تبدا معنا في هذا الفيديو. غادي نشوفوا هاد لا فراز جو فياندغي دومان ريبوندي احمد. غادي نجي غدا جاوب احمد. هنا الشوفه الاولى غادي يبان لينا سيكو كاين جوج لي غيومين وكاين واحد لا بارول اللي محطوطه كيف ما هي، يعني كيف ما تقالت من طرف احمد. بالتالي هذا سي اوتوماتيكمون لو ديسكور ديريكت. حنا في لو ديسكور ديريكت باسكو ما شونجينا والو في لا بارول، ميم عندنا هاد لي دو غيمي. الوغ اللي كيهمنا هنا حاليا هو هاد لا بارول هادي كيف ما سميناها، هادي هي لا بارول اولا هاد لو ديسكور هذا اللي هو رابورتي اللي حطينا كيف ما هو. خصنا نعرفو بلي هاد لا بارول هادي راه كتجي على ثلاثه د الاشكال. تقدر تجي على واحد من هاد ثلاث الانواع اللي غادي نشوفو، وهذا الشيء ضروري ومهم بزاف خصنا نعرفو قبل ما نبداو لا ترانسفورماسيون. هاد لا بارول هادي تقدر تجي على شكل فراز ديكلاراتيف، تقدر تكون اون فراز ديكلاراتيف. الوغ اشنو كاين هاد لا فراز ديكلاراتيف؟ اون فراز ديكلاراتيف هي واحد لا فراز بكل بساطه اللي كتعطي واحد المعلومه، ما كطرح لا سؤال وما كتعطيش شي امر، لا هي كتعطي معلومه بحال هاد الشكل هذا اللي عندنا هنايا. جو فياندغي دومان غادي نجي غدا، مزيان معلومه وصافي. ولا نقدر نعطيو نوتر اكزومبل، نقول مثلا il fait bon جوزين. تقول مثلا الجوزين مزيان كتعطيه معلومه فقط، ماشي يعني ما كتعطيش سؤال هنا ولا اماره ولا تعجب ولا. الوغ قلنا النوع الاول هو فراز ديكلاراتيف. هاد لا بارول هادي عاوتاني يقدر تجي على شكل اون فراز انتيروغاتيف. اشنا هي اون فراز انتيروغاتيف؟ هو واحد لا فراز هي واحد الجمله استفهاميه، واحد الجمله اللي كطرح سؤال، اولا نقولوا بكل بساطه سؤال. وهاد لا فراز انتيروغاتيف خصنا نعرفوا بلي فيها جوج الانواع. كاين واحد النوع ديال الاسئله اللي الجواب ديالو غادي يكون وي او لا، نو، يي او لا، واللي كنسميو هاد النوع هذا توتال، اون كيسيون توتال، سؤال تام او سؤال كامل او كلي، او لا اون انتيروغاتيف، واحد لا كيسيون اللي لا ريبونس ديالها ما غاتكونش ولا نو، غتكون بزاف ديال لا ريبونس، تقدر تكون اسئله اجوبه متنوعه. بالتالي كنهضروا هنا على بارسيال، اون كيسيون بارسيال، نقدر نقولوا بالعربيه جزئيه. غنعطيو مثال دابا ديال واحد الانتيروغاتيف توتال اللي غادي الجواب ديالها غادي يكون وي او لا نو. بحال اش غتقول مثلا viendras-tu demain؟ كتحط لو بوين دانتيروغاسيون. هو ملي غيجي يجاوب على هاد لا كيسيون هادي غنقول له واش غتجي غدا، غادي يقول لك وي او لا نو. مزيان. الوغ كو ملي غتجاوب تسول واحد لا كيسيون بحال هادي او غاتو فين غادي، انا ما غاديش يكون بيان سور الجواب وي او لا، ما غاديش يكون وي ولا نو، لكن غادي يكونوا دوطخ ريبونس. هادشي اللي كنقصدو بلا كيسيون بارسيل. غادي نعاود هاد لا كيسيون هادي ولا هاد لا بارول هادي تقدر تكون واحد لا فراز اللي كتسالي ب ان بوين دانتيروغاسيون، يعني سؤال اولا اون فراز انتيروغاتيف جمله استفهاميه اللي تقدر تكون توتال اولا بارسيال. توتال الا كان لا ريبونس ديالها وي ولا نو، بارسيال الا كان لا ريبونس شي حاجه اخرى. عندنا النوع الثالث. هاد لا بارول هادي تقدر تجي ايضا على شكل جمله، نقدروا نقولوا امريه باللغه العربيه، امبيراتيف، واحد الجمله اللي كتعبر لنا على الامر، اللي كنعطيو فيها بكل بساطه واحد لوردر، اللي كنعطيو فيها واحد الامر. اللي كنقولوا باغ اكزومبل شي واحد في تي دوفوار، دير لي دوفوار ديالك باغ اكزومبل. كنقول شي واحد صايب الواجبات ديالك، هنا كنعطيو امر اللي خاصو يديرو. بالتالي هنا غادي نعاود واحد المساله، هنا كنهضروا على فراز ديكلاراتيف نورمالمون اللي كتسالي ب ان بوين، هنا كنهضروا على فراز انتيروغاتيف اللي كتسالي ب ان بوين دانتيروغاسيون، هنا كنهضروا على اون فراز امبيراتيف اللي كتسالي ب ان بوين ديكسكلاماسيون ولا حتى غير ان سامبل بوين. ماشي ديما كاينه علامه تعجب، تقدر تسالي غير ب ان بوين عادي، واحد النقطه عاديه. غنبداو دابا بالحاله الاولى اللي كيكون عندنا لا بارول على شكل جمله يعني عاديه، جمله كتعبر على واحد المعلومه معينه، ما كطرح لا سؤال وما كتعطيش شي امر.
اللي سميناها اون فراز ديكلاراتيف. هنا هاد لا فراز هادي قلنا الي ديكلاراتيف. الوغ لا غير كتقول لنا ملي كتكون عندنا لا بارول سو فورم دون فراز ديكلاراتيف اشنو كنديرو؟ خص لا ليزون تكون بكو. لا ليزون خصها تكون بكو. تذكروا هاد المسألة هادي. الوغ شنو غادي نديرو؟ غنجيو دابا ملي غنديرو لا ترانسفورماسيون من لو ستيل ديريكت لو ستيل انديريكت كنقلبو على لو فيرب انترودكتور اللي هو ريبوندر. ريبوندي كنقلبو على لو سوجي ديالو هو هذا احمد. كنبداو به احمد كنكملو ريبوندي. هنا باسكو عندنا اون فراز قلنا ديكلاراتيف خصنا نديرو كو. نكتبو كو بحال هكا. غنبداو دابا لا ترانسفورماسيون ديال لا فراز ديالنا. هنا جو سي ان برونون بيرسونيل. ديجا قلنا سي كو لي برونون بيرسونيل خصنا نردو من البال. الوغ جو هذا كيعود على احمد اللي كان تيدوي. دابا انا اللي دندوي ما نقدرش نقول جو، غنقول il اللي كيعود على احمد. الوغ كو بلس il غادي تقيله غادي نقولو كو il. الوغ اشنو غنديرو؟ غنفتحو هاد او هذا نورمالمون وغادي نديرو il بحال هكا ابوستروف. عندنا لو فيرب فونير ديجا كونجوغي في الفيتور. غنخليوه في الفيتور؟ نو. علاش ما غنخليوهش في الفيتور؟ باسكو عندنا هاد لو فيرب هذا انترودكتور كاين في الباسي سامبل، بالتالي ضروري نديرو هاد لا ترانسفورماسيون او نيفو لهاد لو فيرب هذا في الطون ديالو. الوغ كان في الفيتور خصنا نرد جو لو كونديسيونيل بريزون غيولي qu'il viendrait a été. هذا لو كونديسيونيل بريزون. عندنا دوما سي ان انديكاتور دو طون. d'avoir ce change. غادي نرجع ماشي دوما غيرجع لو لوندومان. لو لوندومان شنو كيبان لنا هنا؟ كيبان لنا بلي بزاف د الحويجات خصنا نردو من البال. هذا يعني بزاف د العناصر خصنا نردو من البال، خصوصا دوك العناصر اللي قلنا كيتبدلو اشاك فوا خصنا نردو لها البال. قلنا مثلا هنا لو برونون بيرسونيل كيعود على احمد. هنا لو طون فيربال ديال لو فيرب هنا قلنا سي ان انديكاتور دو طون. دائما خصنا نردو البال هاد المسائل هادو. غادي نشوفو دابا نوع هذا اخر ديال اون فراز كي لا بارول اللي كتجي سو فورم دو فراز انتيروغاتيف توتال. لا فراز اللي كتشوفو فيها واحد لا بارول سو فورم قلنا دو دون كيستيون مي توتال. الوغ هنا ملي كتكون عندنا هاد لا بارول هادي فيها واحد السؤال تام، يعني واحد السؤال اللي الجواب ديالو غادي يكون ايه او لا، شنو كنديرو هنا؟ لا ليزون غتكون بهذاك سي. لا ليزون غتكون بسي. يعني كاع لي كيسيون اللي كيعطيونا لا ريبونس وي او لا نو خصنا نديرو لا ليزون بسي. اش كيعني هادشي هذا؟ غنمشيو نقلبو تاني باش نديرو لا ترانسفورماسيون دابا لو ستيل انديريكت. غنمشيو نقلبو على لو فيرب انترودكتور هو هذا لو فيرب دوموندي محطوط في الباسي سامبل. الوغ لو فيرب دوموندي فين هو السوجي ديالو هنايا؟ هو هذا. شكون اللي كيدير دوموندي؟ شكون اللي كيسول؟ كريم. الوغ غنبدا بكريم. الوغ كريم ونكمل دوموندا شكون؟ مو. هاد مو هذا كيعود علي انا، يعني سولني انا، وبالتالي مو خصها تكون هنا قبل من لو فيرب باسكو هذا سي لو كومبليمون دوبجي انديريكت. الوغ غنديرو مو دوموندا. مزيان، هادشي اللي كاين هنا كملناه. دابا يلاه بغينا ندوزو لا بارول، ولكن ميمكنش لنا بيان سور ندوزو لا بارول الا لا حطينا هنا. غادي نكتبو سي هنا. مزيان، غنجيو هنايا غنلقاو سيكو عندنا اون كيسيون. واحد لا كيسيون هادي فيها سوجي فيرب و واحد لو كومبليمون سيركونستانسيال. الوغ سي غنتبعو على هاد تو هذا. تو كيعود عليا انا باسكو كان تيطرح لي السؤال انا. الوغ غادي نقول سي جو. انا لو فيرب فونير كان ديجا في البريزون خصنا نرجعو لامبارفي. هذا خصو يرجع لامبارفي باسكو عندنا لو فيرب انترودكتور في الباسي سامبل. Alors, غادي نقول سي جو فوني. عندنا aujourd'hui غيبقى هو لا باسكو سي ان انديكاتور دو طون. هو داخل في هذوك المؤشرات الزمنيه اللي شفنا وقلنا كيتبدلوا، وقلنا بالضبط aujourd'hui كيرجع لسو جور لا. نزيدو هنا ان بوان، ماشي ان بوان دانتيروغاسيون باسكو بزاف الناس كيبداو يحطوا ان بوان دانتيروغاسيون. لا، تتبقى
جملة استفهامية ولكن غير مباشرة. Une phrase interrogative indirecte. Alors كنقولو هنا كريم me demanda si je venais ce jour-là. كريم سولني واش كنت نجي هذاك النهار. الحالة الثانية ديال لا phrase interrogative هي بحال هادي، اللي كيكون عندنا واحد لا كيسيون في لا بارول، ولكن هاد لا كيسيون هادي الجواب ديالها ماشي إيه ولا لا، الجواب ديالها تكون حاجة أخرى. Quelle couleur préfères-tu؟ سولنا شي واحد اشنو هو اللون المفضل ديالك، غاديش تقول له ايه او لا، غتجاوبو باش من كولور. الوغ هنا غنديرو لا ميم شونس، غنبداو بكريم. خليت لا ميم فراز باش نعرفو سي كو هنا سكي نوز انتيريس راه وهاد لا فورم هادي اولا لو تيب ديال هاد لا فراز هادي. الوغ كريم مو دوموندا، كريم سولني مو دوموندا. هنا شنو غنديرو؟ لا ليزون واش غنديروها بسي كيف قلنا في المره الاولى؟ لا، غنديروها لا ليزون بلو ميم اليمون انتيروغاتيف. هذا هو الاداه ديال الاداه الاستفهام، هي نيت غنحافظوا عليها. هنا في هذه الحاله كان في بلاصه اخرى يقدر تكون مثلا بوركوا، يقدر تكون او، بوركوا يعني علاش، او يعني فين، كون يعني امتى، يقدر تكون شي اداه وحده اخرى واللي كتعطيني اجوبه اللي مختلفين، اجوبه من غير اي ولا لا. الوغ كريم مو دوموندا، يلاه بغيت نجي دابا انا لا بارول، غادي ناخذ لا ميم برونون انتيروغاتيف، غنكتب كال كولور، غنحبسو هنا. غادي نجي غنلقى سكو هاد تو هنا راه كتهضر معايا انا كيف قلنا في المره الاولى، تو كيهضر معايا انا. انا غادي ترجع هادي للجو، غتسولني علاش بديت بهاد تو وخليت لو فيرب، باسكو هذا كيتسمى لا فيرسيون دو سوجي. ملي كنبغيو نطرحو السؤال نقدروا نقلبوا السوجي مع لو فيرب ديالو، كنسبقوا لو فيرب بعد السوجي. داكشي علاش هنا كنفككوا هذاك، يعني كنديروا العكس، هذيك لا فيرسيون دو سوجي تنحيدوها، كنبداو بالسوجي بعد لو فيرب. الوغ كال كولور، هنا لو فيرب بريفيري في البريزون غنخليو في البريزون، لا خصنا نرجعو للامبارفي حيت هذا لو فيرب هذا في الباسي سامبل. الوغ غادي نقول كال كولور جو بريفيري. النوع الاخير اللي بغينا نشوفو هو فاش كتكون عندنا لا بارول سو فورم دون فراز امبيراتيف، يعني واحد لا فراز اللي كنعطيو فيها لوردر. هنا في هاد الحاله هادي غيستي شي فو، بقاو في ديوركم. اوردونا لو جوندارم اوز ابيتون، جوندارمي كيامر السكان، وبالتالي هنا عندنا امر. اشنو غندير دابا؟ غنديرو ليزون بسيه ولا بهذاك لو برونون انتيروغاتيف ما عندناش اصلا، ولا بكو ما يمكنش. بالتالي عندنا حاجه اخرى، يعني قاعده كتقول لنا حاجه اخرى، سي كو ملي كيكون عندنا امر هنا في هاد لا فراز هادي، في هاد لا بارول اولا ملي كتكون على شكل فراز امبيراتيف، بزمنها خصنا نديرو القاعده ديال بلو دو بلس هذاك الانفينيتيف دو فيرب، دو بلس الانفينيتيف دو فيرب. واخا دو مزيان، ولكن الانفينيتيف دو فيرب الانفينيتيف ديال من الفيرب ديال هاد لو فيرب هذا اللي كونجوغي في الامبيراتيف. اش كيعني اننا غنبداو كالعاده، هذا هو لو فيرب انترودكتور، هذا هو لو سوجي ديالو. غنبداو بلو gendarme ordonna aux habitants السكان، كأمر السكان ولا أمر السكان دو. دابا جينا لا ريغل، اون فوا بينا ندوزو لا بارول كتجي هاد لا ريغل هادي كتقول لنا دو بلس l'infinitif du verbe. هذا سي لو فيرب rester, er à la fin. Le verbe rester, le verbe اللي كاين في لو بروميير جروب rester. نكمل شيء كنجي نحذفو هادي، هو راه كان تيهضر مع لي زابيتون مع السكان، بالتالي قال لهم هما، يعني بحال كي تيقول لهم انتم، كان تيخاطبهم هما بقاو في ديوركم. واش غادي نقول يعني امرهم باش يبقاو في ديوركم؟ لا، باش يبقاو في ديورهم. بالتالي هاد فوا هذا تاع برونون بيرسونيل اللي كيعود على هادوك السكان، بالتالي غيرجع شي زو. اصدقائي لا فيديو جات سالات، نتمنى هادشي كامل اللي شرحنا يكون مفيد ويكون واضح لكم. اذا كان شي حاجه ما فهمناش اولا تقدر تخليو ليا لي كيسيون ديالكم ولا حتى لي ريمارك ديالكم تحت من هاد لا فيديو هادي باش نقدر نعرفها. واذا كنتو كتشوفوا هاد لا فيديو في بلاصه اخرى من غير اليوتيوب فما تنساوش انكم تابونا في لاشين مول فرونسيز، بارطاجيو اوسي هاد لا فيديو مع لي زامي ديالكم اللي يقدروا يستافدوا منها.